ايوه يا ثروت زي ما فهمتك. بقول لك ايه يا علي؟ ايه ثواني يا ثروت، خير في ايه؟ انا هنزل اجيب حاجات من السوق يا علي وهاجي مش هتاخر. بس ما تتاخريش، كل دقيقه بتعدي عليا من غير ما بشوفك ما بتتحسبش من عمري. طيب مش هتاخر يا عمري. خلاص بقى يا ثروت، بقى هكلمك بعدين. فرصه اتصل بالبت دينا. الو، ازيك يا دينا، عامله ايه؟ وحشاني. لا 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 ابدا، اسمعي بس اسمعي بس. اصل انا مراتي بتحب ابوها وامها، وكل خميس وجمعه بتروح تهق هناك، قال ايه؟ بيوحشوها، فالبيت هيبقى فاضي، ودي بقى فرصتنا. انا وانت ولا حد تالتنا. حبيبتي سندس، ايه ده؟ كل ده تأخير؟ هو انت بقى كنت في السوق ولا كنت فين؟ كنت في السوق يا علي. بس انت اتأخرت قوي يا سندس. هو انا لحقت يا علي اتاخر؟ ما هو اصل انا بالنسبة لي بقى بصراحة لما بتبعدي عني بتضايق، وانت عارف ان انا بحبك خالص. معلش يا علي اخش اجهز الغدا. يلا توصي بيا ها؟ وكتر الشطة يا حياتي. اما كان حتة يوم اخر حلاوة بعيدة عن اللمة اللي اسمها سندس دي. ايه يا علي الحمد لله على السلامه. وحشاني خالص خالص. والله فعلا؟ انت ايه اللي اخرك النهارده يا علي؟ اخرني؟ ده النغمة الجديدة دي، انت هتحاسبيني ولا طب ايه؟ ما انا لما بنزل يا علي واتاخر شويه صغنطوطه قد كده بتقولي لي ايه اخرك كل ده؟ اشمعنى انا بقى ما اسالكش يعني؟ انت ست انما انا راجل، مش عايز دوشة. انا هخش الأوضة بتاعتي وانت تنجري على المطبخ تعمل لي كوباية شاي بحليب. نهار اسوح. ماشي يا علي. ما اشوف اخرتها مع مراتي المملة دي. انا كنت فين ايه؟ اما اروح بقى اديله كوبايه العصير ديت يروق بيها دمه، تلاقيه جاي قلبي تعبان من الشغل. يا علي. نعم نعم. خد يا روحي، خد يا علولتي، جبت لك عصير فريش تروق بيه دمك لغايه ما احضر لك الغدا يا روحي. شكرا يا ستي، بالهنا شكرا. والشفا يا قلبي. هروح اكمل لي الاكل بقى. يلا مع السلامة، يلا. يا علوتيتي ظريفة قوي. يا ساتر على تقل دمك. انت بقى تروح لي وتسيب البيت ده؟ بقول لك ايه يا علي؟ ايه يا حبيبتي؟ انا عايزه اروح اقعد عند ماما يومين. هو كل شوية ماما ماما؟ ما اعمل ايه بس يا علي؟ ما انت عارف ان ماما تعبانه ومفيش حد غيري بيروح لها ان هو يساعدها، وانت عارف ان اخواتي متجوزين وقاعدين بعيد وانا اقرب واحده ليها. ايه المشكله يعني يا علي؟ وبعدين انا حضرت لك الاكل جوه. مش حكاية اكل والله بقى، حكاية حبي. انت عارفة ان انت بتوحشيني، وعارفة ان انا بلوص من غيرك. معلش يا علي خلينا نروح لها والله عشان خاطر مفيش حد غيري يساعدها. ارحميني وما تسيبنيش، انا من غيرك مسواش اي حاجة، مسواش اي حاجة، مسواش نكلة. فهمتي بقى انا بعزك قوي ازاي؟ معلش يا علي حقك عليا، انا هروح يا علي ومش هتاخر والله، وانا كده كده محضره لك الاكل ومحضره لك العصير ومحضره لك كل حاجه انت ممكن تحتاجها في غياب. بالنسبه للعصير كان جميل قوي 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 قوي. بالهنا والشفا يا حبيبي. دي بحطيها في الحوض. عينيا يا علي حاضر. هخش بقى احضر الهدوم بتاعتي، وانا كده كده حضرت لك الاكل على الصبح. عملت لي المكرونه اللي بالبشاميل. عملت لك المكرونه اللي بالبشاميل وعملت لك البانيه اللي بتحبه وعملت لك كل حاجه حلوه يا بنتي الايه. طيب خلاص بصي، في 5 جنيه محطوطين بره، خديهم وهات لمامتك واستفنتي. 5 جنيه؟ 2 كده 2 كيلو او سلمي لي عليهم. 2 كيلو ب5 جنيه؟ سلمي لي عليهم. ربنا يخليك ليا يا حبيبي. استفندي استفندي. استفندي وما تحرمش منك ابدا يا رب. سلمي لي عليهم. حاضر يا حبيبي على الاذن. عن ابن مع السلامه. سلام. اخيرا مع 60,000 سلامه. حل عني بقى. إلها تروحي ما ترجعي يا شيخه وتريحيني منك ومن فقرك. عامله زي الدبه، انا كنت متجوزها عامله زي عود القصب، من كتر المكرونه بالبشاميل والمحشي بقت عامله زي الفيل ابو زلومه. انا بقى اللي تخش مزاجي الست الرفنعه، العود الفرنساوي المزقزق. يرجعني شبابي. كويس انها مشيت، اتصرف انا بقى. ايه مراتي مشيت. ايه الحريه، ايه الحريه.
الدنيا. انت بتخوني يا علي؟ انا هخلي ليلتك سودا. خدي والله ما هسيبك، خدي يا بنتي. هربتي؟ ماشي، تعالي بقى هنا. يا راجل يا دول يا ابو وش مكشوف وعظم منهوش والصحه بتقولك حوش حوش حوش. بقى بتخوني انا؟ ما صدقت اني اروح عند امي ولولا اللي نسيت موبايلي الاقيك مقضيها هشك بهشك. يلا بقى هوريك النجوم في عز الظهر والقمر في عز الشمس يا حبيبي. تعالى لي كده. طب اتكلم. طيب انت فاهمه غلط، دي بنت خالتي وكنا بنحتفل بعيد ميلادها. بنت خالتك اللي بابا تعمل لك كده وعايز تعمل لها كده. دي عيله صغيره. بقول لك ايه، تعالى يا علي. البس قميص. طيب تعالى قميص زي ما انت كده من غير حاجه يا حافي يا حافي. كتك 60 نيله. على فكرة بقى محدش يزعل عليا، أنا أستاهل إن مراتي تطردني بالفانيلا لأني ما احترمتهاش، ما احترمتش بيتي، ما احترمتش بيتها، غلطت وعملت حاجة ما يرضاش عنها الدين ولا الناس. فأنا بقول لكل راجل احترم بيتك واحترم مراتك. وبعدين هي كانت شايلاني وكويسة معايا، أقعد بقى أطلع فيها القطط الفاضية، دي تخينة، دي بتحب الأكل، دي بتروح عند أبوها وأمها، شايلاني وبتجيب لي حاجة لدرجة إنها جابت لي العصير لغايه السرير وعملت لي الاكل قبل ما تروح يكون جازتها ان انا اخدعها واخونها. انا استاهل اطرد بالفانيلا.